محمد صلاح، عمر مرموش، محمود تريزيجيه، سام مرسي، ميدو، عمرو زكي. اكيد ناس كتير جوي تعرف قصص كتير عن اللعيبه دي، وتعرف ازاي اللعيبه دي احترفت بره مصر، وازاي ان اللعيبه دي مثلت مصر في اهم الدوريات في العالم. واحنا كلنا تقريبا عشنا المعاناه اللي هم عاشوها، وعرفنا هم ازاي قدروا ان هم يطلعوا بره مصر اصلا، وازاي قدروا ان هم يثبتوا نفسهم بره. ولكن خليني اقول لك يا صديقي ان في لعيبه كتير جوي مصريين احترفوا برضه بره مصر، ومثلوا مصر في الدوريات الاوروبيه، وكان ليهم بصمه واضحه في الدوريات الاوروبيه دي. واحنا هنا المفروض ان احنا بنعتبرهم اساطير، ولكن انا لاحظت في الفتره الاخيره ان اغلب الشباب دلوقتي مش عارفين اللعيبه دي عملت ايه بره مصر، لان ما كانش فيه سوشيال ميديا وقتها عشان يوثق الاحداث. وانا دوري هنا يا صديقي ان انا احكي لك شويه تفاصيل بسيطه عن افضل المحترفين المصريين اللي شرفونا بره مصر. وطبعا التجارب دي كان منها اللي نجح ومنها اللي فشل بسبب العقليه او المينتاليتي اللي الناس اتريقت ساعتها على صلاح لما طلع التصريح ده. والنهارده بعد سنين من التصريح ده بنكتشف فعلا ان في لعيبه كتير جو مصريين كانوا على قدر كبير جو من الموهبة واحترفوا بره مصر، ولكن العقلية هي كانت سبب تراجعهم لمصر مرة تانية بدون ترك بصمة كبيرة جوي في الدوريات الأوروبية زي محمد صلاح كده. ولكن ده ما يمنعش ان التجارب دي في وقتها حققت نجاح كبير، لان قبل محمد صلاح وزيدان وميدو على سبيل المثال كان موضوع الاحتراف صعب للغاية. يعني كان صعب على لعيب مصري ان هو يسيب بلده ويروح يحترف بره مصر. وكمان كشافين الأندية الأوروبية كانوا دايما بيدوروا في وسط أفريقيا وجنوب أفريقيا، أما شمال أفريقيا كان دايما بيكون اهتمامهم الأخير في البحث عن المواهب. النهارده يا صديقي هتكون بداية سلسلة جديدة هنتكلم فيها عن اللاعبين اللي احترفوا بره مصر، وهيكون اسمها من النيل إلى الألبيون. عايزك بس يا صديقي تعمل كوباية القهوة بتاعتك وتعمل اللايك الجميل وتيجي معايا عشان أحكي لك شوية عن أهم لاعب في فترة التسعينات وأحرف اللاعبين. هنتكلم النهارده يا صديقي عن واحد من افضل اللاعبين المصريين في فتره التسعينات، واحد من افضل المواهب المصريه من حيث المراوغات والمهارات والدريبلينج ايام ما كنا لسه ما نعرفش يعني ايه دريبلينج. اللاعب اللي اتكلم عنه كريستيانو رونالدو في بدايه مسيرته، وقال انه يتمنى بس انه يوصل لمستوى نجم جيل ونجم منتخب مصر في بطوله 98 عبد الستار صبري، واللي هنتكلم عنه في حلقه النهارده. اتولد عبد الستار صبري سنة 74، وزيه زي أي طفل بدأ لعب كورة في الشارع. ولما وصل لسن المراهقة قرر ساعتها إنه ينضم لاختبارات الأهلي أو الزمالك، ولكن الاتنين رفضوه. فقرر إنه يروح اختبارات نادي الجزيرة اللي أبهرهم هناك وقرروا إنهم يضموه. وخلال فترته مع نادي الجزيرة قدم مستوى عالي قوي، وده لفت نادي المقاولون العرب عشان يتعاقدوا معاه بداية من موسم 93 عشان تبدأ سنة 93 مسيرته كلاعب محترف في الفريق الأول لنادي المقاولون العرب. وبعد سنتين من التألق مع نادي المقاولون بيقدر سترة انه يكون واحد من ضمن الجيل التاريخي اللي قدر ان هو يكسب كاس مصر مع المقاولون سنه 95. وبطوله كاس مصر في الوقت ده كانت مؤهله لبطوله اسمها كاس الكؤوس الافريقيه واللي لعب فيها نادي المقاولون. وطبعا مش محتاج اقول لك ان سترة تألق بشكل كبير في البطوله دي، وقدر انه يتوج مع جيل تاريخي للمقاولون بالبطوله دي. وبدايه الكلام كده يكون سترة حقق بطولات لنادي المقاولون، وده كان انجاز تاريخي لم ولن يتحقق. عبد الستار صبري كان دايما خطر على مرمى الخصوم، والكره في رجله كانت دايما تهديد لاي مدافع. وبسبب المستوى العالي اللي بيقدمه مع نادي المقاولون قرر محمود الجوهري واللي كان المدير الفني لمنتخب مصر في الوقت ده انه يضمه للمنتخب القومي استعدادا لبطوله كاس الامم الافريقيه سنه 98. وبينضم سترة لقائمه المنتخب اللي كان فيها لاعيبه تاريخيين زي حازم امام وحسام حسن وابراهيم حسن واحمد حسن وهلوم جره من اللاعبين الاساطير اللي كانوا في تاريخ منتخب مصر في الوقت ده. وبيقدر سترة انه يتالق في البطوله ويقدم مستويات عاليه جوه في البطوله دي مع منتخب مصر. وبالرغم ان هو ما قدمش مساهمات تهديفيه كتير في البطوله دي، هو بس اسيست وحيد اللي عمله ضد زامبيا في البطوله، ولكن سترة كان ليه دور كبير جوي في تتويج مصر بالبطوله دي، لانه كان لاعب مهم جدا في تكتيك محمود الجوهري، وكان لاعب مهم لمنظومه المنتخب، وكمان كان لعيب حريف جوي وكان مبهر لاقصى درجه تقدر تتفرج عليه. عارف انت اللاعب الكره ما بتطلعش من رجله ودايما بيقدم متعه في الملعب وتحس ان انت عايز تتفرج الماتش كله عليه هو بس، او ده كان سترة. والبطوله دي كانت فارقه في حياه عبد الستار صبري، لان من هنا بدأت تنهال عليه العروض الأوروبية. أي نعم ما كانتش من فرق كبيرة وكانت من فرق متوسطة وصغيرة، ولكن زي ما قلت لك يا صديقي إن في الوقت ده كان صعب الفرق الأوروبية إن هي تاخد بالها من اللعيبة المصريين أو لعيبة شمال أفريقيا. ومن وسط العروض اللي جات لعبد الستار صبري وافق سترة على العرض اللي جاي له من نادي تيرول النمساوي، ومضى معاهم في انتقالات يناير، وكمل مع نادي تيرول النمساوي باقي الموسم ولعب معاهم 11 مباراة وسجل فيهم 3 أهداف وصنع هدف، وكان له أثر كبير قوي في كل المباريات. وفي خلال 2.5 سنين لعبهم مع نادي
تيرول النمساوي قدروا انه يحقق معاهم المركز الثالث كانجاز تاريخي للنادي. وبسبب مستواه العالي اللي قدمه مع نادي تيرول جاله عرض من نادي اراو السويسري وانتقل اليهم، وانتقل لنادي اراو السويسري في يناير برضه، ولعب معاهم نص موسم وقدم مباريات قويه، ويجي له عرض في نهايه الموسم من نادي باوك اليوناني اللي كان بيشارك في الوقت ده في تصفيات كاس الاتحاد الاوروبي. وبالفعل عبد الستار صبري ينضم لنادي باوك اليوناني ويشارك معاهم في المباراه اللي كانت ضد بنفيكا في تصفيات كاس الاتحاد الاوروبي. وبيقدر سترة انه يقدم مباراه قويه قوي ضد بنفيكا وبيسجل فيهم هدف كمان، والمباراه دي كانت السبب في ان اداره بنفيكا تتعاقد معاه بشكل رسمي في نهايه الموسم برضه. يعني عايز اقول لك يا صديقي ان في خلال سنتين بس عبد الستار صبري لعب ل4 انديه. بينتقل بعد كده بشكل مباشر لنادي بنفيكا بصفقه انتقال وصلت 2.5 مليون يورو كاغلى لاعب مصري في التاريخ وقتها. وتحت قياده يوب هاينكس بيقدم عبد الستار صبري افضل نسخه ليه، وبيكون واحد من اهم اللاعبين في البرتغال، وبيكون هو المحرك الرئيسي لمنظومه وتكتيك يوب هاينكس مع بنفيكا. واشهر مبارياته هناك كانت مباراه الديربي اللي كانت ضد سبورتنج لشبونه، واللي قدر عبد الستار صبري ساعتها انه يسجل هدف ولا اروع في شباك بيتر شمايكل حارس مرمى لشبونه في الوقت ده. والهدف ده اتشهر جوه في البرتغال علشان يطلع الشاب الصاعد الواعد ساعتها كريستيانو رونالدو ويتكلم عن اللاعب اللي بيلعب في الفريق الخصم ليه، وبيقول انه نفسه وبيطمح انه يكون زي عبد الستار صبري. عبد الستار صبري يا صديقي كان واحد من اهم اللاعبين في الفتره دي في البرتغال، وكان بيقدم مباريات قويه جوه مع بنفيكا حتى بعد رحيل يوب هاينكس لريال مدريد وقدوم السبيشال 1 مورينيو لتدريب بنفيكا. ولكن يا صديقي من اول مباراه لمورينيو مع عبد الستار صبري ظهرت الخلافات ما بين الاثنين، لان منظومه اللعب اللي كان عايز يطبقها جوزيه مورينيو ما كانتش مناسبه لعبد الستار صبري، وما كانش سترة عنده استعداد انه يتخلى عن كبريائه في الملعب وانه يخضع لتعليمات المدرب. واصبح الخلاف كبير جو بين جوزيه مورينيو وسترة لدرجه ان عبد الستار صبري صرح في الاعلام ان مورينيو عنصري ناحيته وبيفضل عليه اللعيبه الاوروبيين، وده اللي خلى جوزيه مورينيو يطلع ينتقد عبد الستار صبري في الاعلام ويقول ان عقليته هي سبب المستوى المتدني اللي هو فيه. ولكن يعود عبد الستار صبري ويحط العقده في المنشار زي ما بيقولوا، ويخير رئيس النادي يا اما بقائه هو في النادي او بقاء جوزيه مورينيو. وبعد 9 مباريات بس كان فيها جوزيه مورينيو على القياده الفنيه لنادي بنفيكا، في مفاجاه كده هزت الوسط الرياضي في البرتغال، يقدم جوزيه مورينيو استقالته من تدريب بنفيكا لانه ما قدرش انه يحط نفسه في تحدي مع نجم الجماهير وقتها. وبالرغم من المشاكل اللي حصلت ما بين عبد الستار صبري وجوزيه مورينيو وتخييره لرئيس النادي اما هو او مورينيو واختيار النادي والجماهير وكل الدنيا دي اختاروا عبد الستار صبري، يجي اخر الموسم عبد الستار صبري ينتقل انتقال حر من نادي بنفيكا لانه ما رضيش يجدد عقده مع النادي، وينتقل لنادي مرتوميه في البرتغال وبعدها لنادي استريلا دي امورا في البرتغال برضه قبل العوده لانبي في موسم 2003 2004 ونهايه مسيرته الاحترافيه في اوروبا، وتقديم نسخه لاعب بالنسبه لي هي من افضل اللاعبين المصريين اللي احترفوا بره اوروبا. ولكن يا صديقي هي واضحه، واحد كان بيلعب في بنفيكا وكان مرشح للانتقال لريال مدريد وفجاه ينحدر مستواه لفرق درجه ثانيه وثالثه في البرتغال ويعود لبلده عن طريق انبي وما يقدمش اي حاجه بعد كده. عبد الستار صبري كان واحد من اهم اللاعبين في فتره التسعينات وواحد من الجيل التاريخي لنادي المقاولين العرب اللي قدر انه يحقق كاس مصر وكاس الكؤوس الافريقيه. كمان كان واحد من الجيل الذهبي لمنتخب مصر اللي حقق بطوله افريقيا 98 واللي غاب بعدها منتخب مصر عن التتويج بالبطوله لغايه سنه 2006 مع حسن شحاته. اجمالا يا صديقي اللي عايز اقوله لك في القصه دي ان عبد الستار صبري كان واحد من افضل اللاعبين المصريين على مر التاريخ، ولكن عقليته هي اللي ضيعته وخلتك النهارده ما تعرفش معلومات كتير عنه. اتمنى يا صديقي تكون عجبتك الحلقه ويا ريت تكون عملت اللايك، بس ما تنساش تفعل زر الجرس عشان توصلك حلقات جديده اول ما تنزل. سلام يا صديقي.